كلمة الأخ المحامي توفيق أبو أحمد مرشحنا لرئاسة بلدية الناصرة، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة الأكارم، الضيوف الذين أعتبرهم من أهل البيت ومن أهل المكان، أرحب بكم جميعا فردا فردا وأخا كريما يتلوه أخ كريم. أقول لكم في هذه الأمسية الطيبة، نحن في الناصرة من أبنائها الأصيلين الذين تربينا فيها، والذين نرفع رؤوسنا عاليا بأنهم أهلنا وإحنا منهم وهن إلنا، ولا يفرقنا أبدا أيا كان. التحالف يقوم على فكرة بسيطة جدا، وهي أنه في الوضع الذي وصلت إليه البلدية والبلد الناصرة لا يمكن الخروج منها إلا بتضافر الجهود بعضها مع بعض. لا يمكن أن تكون هنالك فئة مهما عظمت ومهما فكرت ومهما استنارت الطريق لوحدها أن تستطيع تغيير الواقع. المطلوب أن نتعاون، لا أن نتشرذم، لا أن نتنازع فنفشل وتذهب ريحنا. التعاون هو أساس كافة الخطوات التي يجب أن يتخذها أي إنسان عاقل. نحن في بلد واضح الأمور كيف تسير به، واضح كيف يبثون الدعايات ويبثون الإشاعات أنه لا بديل إلا عن فئة معينة وهي المسيطرة اليوم في البلدية، لا غيرها، ولا يمكن قلبها ولا يمكن تغييرها، لا بديل لهم كما يدعون. نحن نجيب على ذلك بكلمة بسيطة جدا ومعادلة من السهل الممتنع، نقول نحن البديل. لماذا نحن البديل؟ لأننا قمنا على فكرة بسيطة وهي التعاون. التعاون بين من؟ بين كل أهل الناصرة. يقولون ويسألون مين عندكم بالتحالف؟ تحالف مع مين؟ التحالف بين كل عاقل وعاقل من أهل الناصرة الذي يرغب بالتغيير اليوم في هذه الأجواء. نحن نستقرئ حالة الشارع السياسي والاجتماعي والاقتصادي في الناصرة، ونرى بعين البصيرة والبصر أن هذا الشارع فقد ثقته بالإدارة الحالية، إن كان من ناحية تعليم أو من ناحية اقتصاد أو من ناحية اجتماع. هنالك تأثير مباشر سلبي على أسرنا في الناصرة، هنالك إهمال متعمد لتقويم الأسرة، لإعطائها روح المستقبل والوحدة والتعاون والخروج من دائرة الضيق والخنق الذي نحن فيه. هنالك شباب لهم طاقات مبدعة جدا، لكن يتخوفون، يخشون المواجهة مع هذا الجهاز. لماذا؟ لأنهم يغلقون النوافذ والأبواب على أنفسهم بطريقة مستبدة قاتلة لأي فكر مبدع. ونحن نقول في رؤيتنا جئنا إلى الناصرة بفكر جديد، بروح طيبة. هذه الوجوه الطيبة من الشباب والشابات والنساء والأخوات والمشايخ صغارا وكبارا هم الدليل على أنه إذا تعاوننا وأطلقنا هذه الطاقات من موقعها فسنصل بعيدا بالناصرة. سنصل في التربية والتعليم إلى إبداعات. هنالك في الناصرة على المستوى الفردي مبدعين كثر. تأخذ محامين، أنا بكل تواضع واحد منهم، أطباء، مهندسين، تجار، مقاولين، رجال أعمال، دائما في الصف الأول. أين أنتم أيها الإخوة الكرام؟ لماذا لا تتعاونون كجسد واحد لتحقيق مطالب أهالي الناصرة بالتغيير؟ هذا الموضوع لا نهابه ولا يخوفون به أبدا. إحنا على ثقة إنه شعبنا سيختار الأفضل.
كوني محامي في مهنتي أستعد لكل قضية قبل الذهاب إليها في المحكمة. وأنا الحمد لله درست قضايا من أصعب القضايا. بعض الناس يتساءلون شو بدك بهالهم توفيق أبو أحمد؟ قلت إن هذا مش هم، هذا شرف عظيم وتشريف وتكليف إلي من أهل الناصري اللي بيحبوا بلدهم، إني أنا أضحي بكل ما يمكن أن أقدمه لأجل هذه المسيرة، لأجل كسر الطوق عن الناس بالاستبداد الفكري والاستبداد الاجتماعي والاستبداد الفئوي. بقول لك شارع ضد شارع، تيار ضد تيار، مش صحيح عمي. أنا بقول لكم مش صحيح. في الشارع اللي تعتمد عليه إدارة بلدية الناصرة هنالك تضجر ومقت وتعب وإرهاق، وبقولوا ليش احنا انحطينا، بدي اقولها بالعامية شيري بيلي، بخانة اليك، يعني حشرتونا بالزاوية. لا، هذول أبناء بلدنا، هذول إخواننا، هذول إحنا أولا وقبل كل شيء عرب أقحاح أصحاب مبادئ وحضارة نفس حضارة كل أهل الناصرة دون تمييز. هؤلاء يستطيعون أن يتعاونوا مع كل الأطراف، أما أن نخوفهم من بعضهم البعض فهذا طغيان، وهذا أقل ما يقال به أنه شطارة حزبية وفذلكات فاشلة لمن يعتمدها. الذي يريد أن يقود هذه المسيرة يجب أن يكون إنسان ذا رؤية مفتوحة، يجب أن يكون عنده استشراق للأفق، ولا ينحصر في دائرة صغيرة، دائرة حزبي ودائرة جماعتي ودائرة حارتي ودائرة عائلتي. لا، إنها منتنة، دعوها فإنها منتنة. لا نقبل أن نحصر تفكيرنا بالدوائر الصغرى، نحن جئنا بالدوائر الكبرى. نحن نريد أن يكون مجتمعنا راقي متقدم منفتح، يخاطب الناس بالعقل والتفاهم، لا يخاطب الشعور والشهوات. نحن يجب أن نستعمل عقلنا قبل أن نستعمل، وبعيدا عن شهواتنا، يجب أن نستعمل تفكيرنا قبل أن نستعمل عاطفتنا، يجب أن نكون واقعيين قبل أن نكون خياليين. هذه الأساليب ما عادت تنفع أحد بالناصر، وأنا أقولها بالمسؤولية. أن من يقوم اليوم على إدارة البلدية قد تعب فعلا. سئلت من بعض الإخوة ما رأيك برئيس البلدية الحالي؟ كان يقول قبل مدة تعب وملل، وهنالك متسع من المجال لأسلم الراية في البلدية وبداخل حزبه، وبعدها تراجع عن كل ما قالوا ورشح نفسه. أنا أقول واحدة من تنتين، أنا أصدقه أنه تعب ومل بعد 20 سنة عطاء. الإنسان بتعب، وأنا لا أفهمه إن كان ذلك غطاء وغشاوة لأعين الناس، إنه أنا تعبت ومليت، وإنما يريد بطريقة أو بأخرى الرجوع. واحدة من تنتين، إذا كان هو تعب عن جد وضغطوا عليه مصداقيته بنظري قليلة. إذا كان ما كانش تعبان بس بيعملها مسرحية برضه المصداقية مش منها. الإنسان الصادق يقول الكلمة الحرة الصادقة ولا يتراجع عنها، ولا يهاب أو يخاف أو يخشى أحدا، لأننا نعمل لأجل قضية كبرى اللي هي سميتها أنا قضية القضايا وأمام قاضي القضاة وهو شعب الناصر. البرامج المطروحة في الناصرة يجب أن تكون بالأساس قلنا متعددة، ذات قيمة على المستوى والمقطع العرضي للناس، وليس فردية صغيرة عينية، ولا تعارض بين الاثنتين. مشكلتك الفردية من ناحية أي شيء بدك إياه من الخدمات البلدية لا تتعارض إطلاقا مع التخطيط السليم
لبلد عصري، لبلد متناهي في التقدم. العمل البلدي مقصر. ننظر إلى الشوارع فنراها ضيقة. بقول لك يا شو بدنا نساوي؟ نهبط الدور يعني؟ لا، بس هاي بدها شيء ثاني، إنه نبث روح إنسانية أخلاقية بين الناس تقول أخلاقنا أوسع من شوارعنا، مش على صفة سيارة تكون مذبحة. هاي أولا. ثانيا، على الواقع إذا كان هنالك في إدارة البلدية من أحضر وبنى واجتهد وعمل أكم من رمزور في شوارع الناصرة، لكن للأسف الرمزورات معطلة أكم سنة صلها، والإخوان في الصحافة والإعلام بيعرفوها. لسه بنطلع من هون، أول ندخل الناصري أول رمزور عند ما يسمى البيج فاشن، العمارة والتسوق اللي كان موجود وما زال موجود وإن شاء الله بتطور أكثر. بيشتغلش الرمزور، بتقدم أخرى شوي في كمان رمزور بيشتغلش. بتروح شمال عند اوتيل الجليل بالناصري بيشتغلش. طب شو زي اللي خلوا احنا جيش وعندنا طيارات قوية بس باللهجة الشعبية اللي بحبها، بس الطيارات أبو طرنش، عن جد أبو طرنش. الطيارات شو بدي فيها؟ لا تبعت حقها. إذا الطيارات اللي عندي مشان أقاوم فيها أبو طرنش، يعني بتطرش، يعني بتطرش الطيارة. طب شو بدي فيها؟ ليش هالإهمال مقصود؟ إذا هذا عمل غير صحيح. إهمال لأنك ما فيش عندك قدرة. افتح الأبواب وتعاون، مش تفطن اليوم وتقول سنقوم بائتلاف واسع من الحائط إلى الحائط عشية الانتخابات. طب ما كان عندك كل الناس بائتلاف وبقلب مجلس، كان هالحكي سبق هالعمل هذا وهالعمل سبق هالحكي. لكن أنا لا أثق بهذه الوعود والفقاعات. لنا تجربة بال98 كان هنالك موقف انه الاداره الحاليه خسرت الاعضاء بالاكثريه في المجلس البلدي. بدل ان يقول رئيس البلديه تفضلوا انتم انتخبوكم الناس وعلى راسي فوق عيني زي ما انا بتكلم اليوم انه قاضي القضاه هو الناصره، هو شعب الناصره، قال لا، البلديه ستدار من مكتب رئيس البلديه. إيه؟ لماذا؟ وماذا مع الناس اللي انتخبوهن وقالوا لهم انتم 10 اكثر من اعضائكم منك بمثلونا؟ شو هذول قيمتهن؟ لا اوافق. بعد اضرابات وسجالات وخصومات ونشر بالجرائد وما هنالك من الاساليب حتى لان مفصله ولانت عريكته، وقال طيب بنفوت بائتلاف. وقلنا له طيب تنازل منا، نمشي بالندية والمناصفة ولا نقوم بأي مشروع إلا بالإقناع والإجماع. هذه كانت هدية له، إنه بالإقناع والإجماع رغم إنه هو أقلية. وصحيح رئيس البلدية بأكثرية، صحيح إنه إحنا مش متغاضين عن إنه المنصب التنفيذي لرئيس البلدية، لكن يبقى السؤال ما هو وزن أهل البلد اللي بعثوهم من شان يوقفوا معنا بالبلدية وبالمجلس؟ المنتخبين في بلدية الناصرة هم الرسل الحقيقيين الذين يمثلون إرادة الناس، وهؤلاء أناديهم من اليوم: ألا تجمعكم جميعا رغبة التغيير؟ ألا تريدون جميعا أن نغير الحال لأحسن حال؟ أعتقد جازما أن كل المرشحين موافقين معي بهذه النقطة، وأنا أريد أن أعلن صراحة أنه نحن ندعو الناس لإنهاء هذه المعركة بانتصارنا إن شاء الله والفوز بإدارة البلدية من الجولة الأولى. لكن بما أننا واقعيون وبما أننا نقرأ الشارع صحيح، قد تكون جولة ثانية ولا غضاضة في ذلك. ليش؟ لأنه هذا حكم صادر عن قاضي القضاة وهو شعب الناصرة. لكن أنا أدعو الجميع الذين يرغبون في التغيير أن يلتزموا من اليوم أدبيا يا شيخ إبراهيم والآخرين، وأن يلتزموا فورا بأن يكونوا خلف من سينافس الإدارة الحالية.
لأنه نضمن بذلك أن تكون وعودنا صادقة اتجاه الناس، لا أن نتراجع عن هذه الوعود باللحظة الأخيرة ونقول إذا فاز فلان أو علان هذا مش على كيفي وأنا بديش أيده. طب ما أنت وفلان وعلان بدك التغيير. الحساب ما عملت وأنجزت بالماضي أو كيف سلكت وتصرفت ستدفع ثمنه حسابا تاريخيا عند أهل الناصرة. هذا شغل التاريخ. من الآن فصاعدا إذا انتخبوك فأنت مسؤول للتنفيذ ولتنفيذ وعودك اللي قطعتها على نفسك. أول وعد هو وعد أنه نحن جميعا نرغب في التغيير. إذا كان كذلك صدقا وحقا أنا أدعو المرشحين للرئاسة اليوم الذين يعارضون الإدارة الحالية أن يعلنوها صراحة أنه إذا كانت هنالك إعادة للانتخابات في الجولة الثانية أن يصطفوا كرجل واحد خلف من ينافس